أصدقائي الأعزاء، رغم أنه لم يمضي من 2021 إلا بضعة أشهر قليلة، إلا أنني قررت أن أضع هذه السلسلة التي ستستمتعون بها بكل أدوار 21 يلعبها أبطال العالم في مختلف اللقاءات، وسأغطي لكم أحدث المسابقات وأختار منها أفضل الأدوار التي تحتوي على الجديد والمثير في عالم الشطرنج. أرجو أن تنال رضاءكم. أهلا بكم يا أصدقائي في سلسلة الشطرنج. اليوم حنرى في هذا الفيديو دور بين كارلسون وويسلي سو الذي لعب في مارس الماضي في بطولة أوبرا يورو رابت، وهي تلعب بالشطرنج السريع أونلاين. الدور ده تطبيق عملي للمقولة الشهيرة إن الشطرنج نقلة، فإذا لعبت النقلة قوية ولكن في غير توقيتها المناسب ربما تكون كارثة. وهناك مقولة أخرى إن النقلة الضعيفة إذا لم تعاقبها فورا ستصبح نقلة قوية. على أي حال، هيا نرى هذا الدور. وقبل أن نبدأ أهدي هذا الفيديو لكريم يوسف بناء على طلبه. أما الصديق جواد الدودي فلفت نظري إلى مباراة لم أكن أعرفها بين مايكل تال وديتر كيلر، لعبت في سنة 59. عندما رأيتها بالفعل أعجبتني، وبناء على طلبه سأخصص لها فيديو ربما في هذه السلسلة أو بعد انتهائها. سو بالأبيض وبدأ E4، ورد كارلسون E5، نايت F3، نايت C6، بيشوب C4، بيشوب C5، الطابق الهادي التفريع الرئيسي C3. الأبيض طالب الD4 ويتحكم في الوسط، نايت F6، وبعد D4 طالب الفيل ED4 E5 طالب الحصان، والأسود رد D5 طالب أيضا الفيل، والفيل ذهب للمربع B5 بيربط الحصان على الملك، والحصان الأسود ذهب للمربع E4 CD4 بيشوب B6. التفريع ده لعب مئات المرات منذ القرن ال19 ولكنه ما زال يلعب حتى اليوم. نايت C3، كاسل، بيشوب E3، بيشوب G5 بيربط الحصان، H3، بيشوب H5. الربط مؤلم بالنسبة للأبيض ولذلك لعب كوين C2 والحصان تحرر. ودلوقتي الأسود عنده النقلات F5 بدعم الحصان، أو ربما يقوم بالتكسير على المربع C3، ولكن كارلسون كمل بيشوب G6 بيضع الفيل مع الوزير على نفس الوتر، وبيهدد نايت G3 طالب الرخ وطالب الوزير ويفوز ماديا. ولذلك سو تحرك بالوزير للمربع B3 طالب البيدق، والأسود بيحميه، وبعد كسل C6 طالب الفيل تراجع، وكارلسون كمل نايت F5. بعد النقلة دي هنرى تكسيرات كثيرة، لأن الأبيض لعب كوين C2 وبيصوب بطريقة غير مباشرة على حصان F5، وكارلسون قام بالتكسير، وبعد BC3 الحصان مطلوب، وكارلسون استمر في التكسير بنايت E3 FE3 بيشوب D3 كوين D3. سو خرج بهيكل بيادق قوي في الوسط، وكارلسون بدأ في مهاجمته فورا بF6، وسو كمل بC4. النقلة دي نقلة ضعيفة، وكان من المفترض ان سو يلعب روك B1 ويضغط بطريقة غير مباشرة على بيدق الB7، لكن ما لعبش النقلة القوية ولعب النقلة الضعيفة C4. وهنا كارلسون أجاب عليه بنقلة أخرى ضعيفة بيشوب C7.
النقلة دي من المفترض انها قوية لانها بتضع الفيل على وتر قوي، ولكن جاءت في غير موعدها، وكان من المفترض اولا ان يقوم بالتكسير على المربع E5، وبعد الاخذ هنا يلعب فقط البيشوب C4، وهنا فقط هتصبح هذه النقلة قوية. لكن الفرق بين لعب هذه النقلة مبكرا او متأخرا هنرى الفرق في التفريع التالي. كارلسون لعب مبكرا البيشوب C7 وسو كمل CD5. بالطبع كارلسون لو اخذ حاليا هيصبح البيدق معزول، ولذلك مضطر ان ياخد بالوزير، وهنا سو لعب EF6. هنا هيبان الفرق في هذه النقلة. كارلسون بالطبع مضطر ان ياخد بالبيدق ويمزق هيكل البيادق في جناح الملك، لانه لو اخذ بالرخ الابيض هياخد الميزة فورا بE4 طالب الوزير، كوين D7، E5 طالب الرخ، روك E6، وبكده البيدق اصبح سالك وقريب من مربع الترقية، والابيض بيهدد بالنايت G5 طالب بيدق H7 ورخ E6. لكن لو لعبها فورا الاسود هياخد بيدق E5 معتمدا على ان بيدق D4 مربوط على الوزير الغير محمي، ولذلك سو لعب اولا روك D1 والوزير اصبح محمي، ودلوقتي بيهدد بالنايت G5 طالب بيدق H7 وطالب الرخ، والابيض بيصبح في موقف افضل كثيرا. اذا الاسود لا يستطيع الاخذ بالرخ، ولذلك كارلسون مضطر ان ياخد بالبيدق، واصبحت البيادق معزولة وموقع الملك مكشوف، وده كله بسبب النقلة بيشوب C7 المبكرة. وسو بالطبع استغل هذا الموقف وكمل E4 طالب الوزير، كوين D7، روك D1، روك D8، نايت H4. الحصان في طريقه للمربع الفاخر F5 والاسود لا يستطيع منعه، وكمل كينج H8، نايت F5. الحصان اصبح قطعة قوية للغاية، والابيض افضل، C5 طالب البيدق الذي لا يستطيع الاخذ لان الوزير مربوط على العمود، ولذلك سو مجبر على لعب D5 واصبح له بيدق سالك مدعم، لكن ترك المربع E5 وكارلسون احتله فورا، بيسيطر على المربعات السوداء وبيهدد بلعب الB4، وبيادقه بتتقدم في جناح الوزير امام البيدق السالك D5، ولذلك سو لعب روك B1 بيمنع لعب الB5، وكارلسون اكتفى بالB6. ودلوقتي افضل نقلة لسو هو لعب الروك D1 ويدعم الوزير في تقديم البيدق للمربع D6 بمعاونة الحصان، لكن سو فضل لعب الكوين C4 بفكرة لعب الA4 والA5 لإضعاف بيدق الC5، وده بيسموه هجوم الأقلية. كارلسون كمل روك E8 طالب يلعب البيشوب D4 تشيك ويعزل الوزير عن حماية البيدق ويفوز بيه، وملك سو ذهب للمربع H1 وترك الوتر، وكارلسون كمل بيشوب D3. البيدق أصبح غير محمي، وبالطبع لو سو أخذ الفيل لن يغير في الأمر شيئا، لأن كارلسون هيكمل روك E4 والحصان مربوط والرخ هياخده النقلة القادمة، ولذلك سو ما أخدش الفيل إنما كمل بروك F4. والنقلة دي نقلة خبيثة يبدو إنها بتحمي البيدق لكن لها أغراض أخرى، وكارلسون بدأ في الضربات التكتيكية بروك E4 بيضحي بالفرق في سبيل أخذ البيدقين في وسط الأبيض، وبالتالي هتصبح بيادقه هي المسيطرة على الموقف، وسو أخذ والأسود أخذ الحصان، وأصبح الفرق أمام بيدق، وبيدق الD5 في طريقه للسقوط، والأسود سعيد بهذا الموقف.
ولكن سو قلب الموقف من تفوق للأسود إلى تفوق للأبيض فورا بالنقلة روك E1، وأصبح الرخين مربوطين على العمود E وبيهدد بروك E8 تشيك ولابد من التكسير، والبيدق هينجو ويتقدم للأمام والأبيض هيفوز. لاحظ ان الدور متأرجح بين الأبيض والأسود نقلة بعد نقلة، وكارلسون كمل روك D5. بالنقلة دي الأسود تخلص من بيادق الأبيض القوية، لكن ملكه أصبح في موقع ضعيف للغاية، وسو يستطيع الوصول للتعادل بروك E8 تشيك، كينج G7، روك E7 تشيك، كينج H8، روك E8 تشيك، وهكذا. ولكن سو ملعبش الروك E8، إنما لعب النقلة الفائزة. يا ترى إيه هي؟ سو لعب النقلة الرائعة روك G4، بيحبس الملك على العمود H، ودلوقتي طالب الروك E8 تشيك ميت، وكارلسون وجد نفسه في ورطة. لو تراجع بالرخ للمربع D8 الأبيض هيفوز فورا بكوين F7، طالب الروك E8 تشيك وطالب الكوين G7 تشيك ميت، ولا يوجد للأسود دفاع، ولذلك كارلسون لعب مضطرا الدفاع الوحيد H5، بيهاجم الرخ وبيجد مربع هروب للملك، لكن الأوان فات وسو أجهز عليه بروك E8 تشيك، كينج H7، روك E7 تشيك، ودلوقتي الملك له مربعين. لو ذهب للمربع H6 هيخسر فورا بكوين C1 تشيك، والأسود ليس أمامه غير التغطية بالوزير، والأبيض بياخده ويفوز، ولذلك ذهب للمربع H8، وسو أجبره على التسليم فورا بكوين C1، طالب الكوين H6 تشيك، والأسود لا يستطيع منع التهديد، ولذلك كارلسون سلم. والآن هل فهمت ما جاء في المقدمة؟ النقلة القوية لابد أن تجيء في الوقت المناسب. البيشوب C7 نقلة قوية ولكن جاءت مبكرة، ولذلك أصبحت نقلة ضعيفة، وسو استغل هذه النقلة فورا بالأخذ على المربع F6، ولو تأخر قليلا لكانت هذه النقلة في حد ذاتها نقلة قوية. أرجو أن نكون قد استفدنا من هذا الدور التعليمي، وإلى اللقاء في الفيديو القادم. وإذا أعجبك هذا الفيديو من فضلك سجل إعجابك واشترك في القناة وشارك بتعليقاتك.